سيدي ربي كيديرو راه الدرويش لي جات فيه عزري باقي ما مزوج وحتى راسو ما يقادش بيه اما اللي مزوج اللي صورو راه ما كايكفيه الكرا والما والضغالي اخويا وشكون اللي حاس بيه الوليدات في المدرسة واللي مرض باش يداويه المعيشة كل شي راه غلا الفقير الدمعة سالت معينيه لا خدمة لا مستقبل الشباب غي كيشوف بعينيه واحد قراتها تسطى وشرب المحنة ودازت عليه الدنيا بالوجهيات واللي ما عندوش را ربي ليه سيدي ربي يا العلي وش هذا الوقت لي وصلنا ليه صلة الرحيم تقطعت وبنادم راه شد رجليه سيدي ربي يا العلي وش هذا الوقت لي وصلنا ليه البنت ما تحش امها والدريت ما طالب وه يضرب فيه الخوا ما بقى خوا حليب الام شكون يراعي لك بيه حتى احنا راحنا غلطنا والدين ديالنا سلمنا فيه سيدي ربي يا العلي الحمل تقال ما نقدوش عليه هدم على من صارها وعلى من مسلم لا ما عليه يبقى مغربنا منور كل شي جي يتسارى فيه من طان جال قويرة وراه مالكي كل شي كيبغيه مالكي محمد السادس يا ربي شانو عليه ودار الخطاب يا الحباب كاع العالم شاهد عليه وقال الصحراء بلادي شبر واحد ما نسلمش فيه المغرب هي بلادي وشعبي شحال كان موت عليه اللي مألف القصيدة اخوكم حياني مخفى شاي عليه ادريس الخياطي ولد احمد الخياطي كل شي كيبغيه السود يا خويا الغباشي تبارك الله عليه هذا اللي كيشجع الفنان وشكون اللي غيقد عليها ياسين.